السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. فيديو اليوم راح أحكي لكم قصة سايلنت هيل كاملة ما عدا جزء اف. إن شاء الله بعمله فيديو لحاله. بدي أشكر أي حدا علق على فيديوهاتي أو اشترك بالقناة. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة ومفيدة. تعالوا أحكي لكم القصة كاملة. منبلش قصتنا بمكان الأرواح الصامتة. قبل القرن السادس عشر الأرض كانت مسكونة من قبائل السكان الأصليين لأمريكا اللي اكتشفوا بالمنطقة مكان مقدس مليان أرواح، وسموا المكان الأرواح الصامتة، مش بس للناس اللي ماتوا من جماعتهم، كمان أرواح الناس اللي كانوا عايشين في هاي المنطقة من قبلهم. تاريخ سايلنت هيل من 1607 لغاية 1939 حسب كتاب الذكريات الضائعة اللي ظهر في سايلنت هيل الجزء الثاني. المنطقة سكنها الأوروبيين في بداية القرن السابع عشر، وهالمجموعة هم اللي طردوا السكان الأصليين من أرضهم المقدسة. مع بداية القرن التاسع عشر انتشر وباء أصاب سكان المنطقة، ومشان هيك تم تأسيس مستشفى بروك هيفن للتعامل مع الوباء. وكمان بهذيك الفترة وجدوا منجم فحم لإعادة تنشيط سايلنت هيل. في عام 1853 4 عائلات غنية تركت سايلنت هيل وسكنت على الطرف الآخر من البحيرة، وأسست بلدة جديدة اسمها شيباردز جلين. العائلات الأربعة دخلوا بعقد شيطاني مع إله قديم بعطيهم ثروة وسلطة، بالمقابل إنه كل 50 سنة كل عائلة تضحي بطفل من أطفالها. في الستينيات صار في حرب أهلية في المنطقة، وتم تأسيس سجن لاستيعاب أسرى الحرب. بعد فترة صار السجن كامل، وبعد 30 سنة تقريبا تم إغلاق السجن، وبهديك الفترة بلشت الناس تختفي بشكل غريب. هاي كانت مقدمة سريعة قبل الدخول في قصة كل جزء من سايلنت هيل. بنيجي لأول جزء نزل فعليا اللي بتدور أحداثه بالسبعينات، اللي هو سايلنت هيل أوريجينز. كمان مبين من العنوان هاي اللعبة بتقدم قصة تمهيدية للأحداث الجنونية اللي صارت بالجزء الأول من سايلنت هيل. ببداية القصة بنتعرف على ترافيس جرادي، سواق شاحنة كان بياخذ طريق مختصر جنب أطراف سايلنت هيل، بس مثل ما راح نكتشف ما في حدا بيقدر يعدي سايلنت هيل بسهولة. ترافيس بيصادف بنت صغيرة بتركض قدام شاحنته، وبيقدر يوقفها قبل ما يصدمها. بيمشي وراها لحد ما يوصل لبيت مشتعل، وهناك بيشوف امرأة غريبة تختبئ جنب المبنى. هاي المرأة هي داليا جليسبي، راح يكون لها دور كبير بالأجزاء الجاي. بعد شوي ترافيس بيسمع صراخ جاي من البيت المشتعل، بيحاول ينقذ البنت اللي كانت نص محترقة بسبب طقس غريب. يقدر يطلعها من البيت، بس بعد هيك بيفقد وعيه، وبيصحى الصبح على مقعد في مكان فاضي في بلدة سايلنت هيل اللي مليانة بالضباب. يقرر يتأكد انه البنت بخير، وبيروح على أقرب مستشفى، وأثناء بحثه عنها يتعرف على سكان البلدة المخيفين، من أهمهم الدكتور مايكل كوفمان، الممرضة ليزا جرالاند، طبعا داليا جليسبي اللي بتحاول تبعده عن طريق البنت اللي بتطلع هي بنتها إليسا. وأثناء تجول ترافيس بالبلدة يبدأ يشوف أشياء غريبة بسبب ارتباط سايلنت هيل بعالم ثاني اسمه العالم الآخر، اللي بيتغذى على أسوأ مخاوف الناس. العالم بيرجع لترافيس ذكريات مؤلمة من ماضيه، مثل والدته اللي دخلت مستشفى نفسي بعد ما حاول تقتله، أو والده اللي انتحر بعد ما شاف أمه على هاي الحالة. بتواجه مع الرؤية هاي داخل العالم الآخر، بالنهاية بتخلص منها ببندقية صيد. بعد ما يهزم الرؤية هاي يبدأ بجمع قطع غريبة شكلها مثل الأهرامات، بيجمعها مشان يصنع أداة اسمها الفلوس. هون بتبدأ الأحداث الغريبة تتوضح شوي شوي، وبيتضح إنه البنت اللي كان بتعقبها هي روح إليسا، والجسد الحقيقي لإليسا كان جزء من طقس غريب بيهدف إنه تصير حامل بجنين من إله شرير بإرادة طائفة غريبة. روح إليسا تستغل قوة الفلوس لتطلق الشيطان اللي جواتها وتحرر نفسها من سيطرة أمها داليا. بالأخير ترافيس بيتدخل ليوقف الطقس ويهزم الشيطان الموجود بالفلوس. النهاية بتفرجينا إليسا وهي بتوقف الطقس وتقسم روحها نصفين، وبتعطي نص روحها لطفل صغيرة. ترافيس بيهرب لأطراف سايلنت هيل وبيلاقي شاحنة على طريق. بالمرآة بيشوف روح إليسا حاملة طفلة، بيوصلنا صوت يخبر إنه هاي الطفلة راح تتبنى من زوجين شباب بيسموها شيريل، وهي راح تكون شخصية محورية بالجزء الأصلي. وأخيرا في مشهد إضافي يورجينا داليا وهي تعمل تعويذة لتستدعي روح إليسا لسايلنت هيل مرة ثانية ليكملوا مخططات الطائفة الشريرة، وبهاي الطريقة بنوصل مباشرة لأحداث الجزء الأول. وصلنا للعبة اللي بلش فيها كل إشي، اللي صارت أحداثها 1983 سايلنت هيل الأصلية. صار 7 سنين على أحداث أوريجينز، وروح إليسا أو شيريل صارت بنت عمرها 7 سنين. تقرر هي ووالدها هاري ميسون يروحوا على سايلنت هيل لقضاء عطلة بسبب سمعتها طيبة والمناظر الضبابية الحلوة، بس طبعا ما وصلوا وهم مبسوطين، لأنه بتصير نفس الأحداث اللي صارت قبل 7 سنين، وهاري بيكون بده يصدم بنت صغيرة على طريق داخل سايلنت هيل، وبيفقد السيطرة على السيارة وبتتدهور فيهم السيارة وبيفقد الوعي. لما يصحى بيلاقي شيريل اللي اختفت، وهاري
ببلش رحلة البحث عنها بعيد عن البلدة. خلال طريقه بيصادف سيسيل بينيت، شرطية من بلدة مجاورة اجت على سايلنت هيل مشان تتحقق من الاشياء الغريبة اللي بتصير. بعد ما يكتشف هاري الشوارع المغطاة بالضباب والمدرسة الثانوية القريبة، بينجذب لصوت جرس الكنيسة. هناك بيتعرف على داليا جيلسبي اللي بتتصنع انها حابة تساعده بالبحث عن بنته، بس كلنا بنعرف انها عندها نوايا شريرة. تعطيه الفلوس الاداء اللي اخر مرة كانت شايلة شيطان محبوس جواتها، وبتحكي له انه راح تساعده ضد الشر اللي بيصير في البلدة. اثناء البحث بالمستشفى، هاري بيصادف الدكتور كوفمان اللي تقريبا يطلق النار عليه، وبعدها بيقابل ممرضة ليزا غارلاند اللي مش قادر تتذكر شو اللي صاير. المختصر، هاري بيكتشف انه كوفمان ماسك شبكة تهريب مخدرات في سايلنت هيل، والمسكينة ليزا واحدة من ضحاياه. اتضح انه ليزا عاشت صدمات كثيرة لانها كانت الممرضة اللي حاولت تعالج إليسا بعد انقاذها من الحريق قبل 7 سنين. الصدمات النفسية اللي شافتها وهي بتعالج إليسا خلتها تدمن المخدرات، وكوفمان استغلها. خلال رحلته، هاري بيكتشف انه روح إليسا خدعته. بالنهاية بيكتشف الحقيقة وبيعرف دور بنته شيريل. كل الأحداث لما داليا تحكي له كل شيء. سيسيل كمان تنجر لشر سايلنت هيل وبتصير ممسوسة من شيطان، وبالنهاية هاري بينقذها وبيقتل الشيطان اللي تلبسها. بعدها هاري بيواجه داليا اللي مسيطرة على روح إليسا وجسدها المحروق، وبيطلب يعرف وين بنته. وهون بيكتشف انه شيريل وإليسا نفس الشخص. داليا بتحاول تكمل الطقس اللي بلشته قبل 7 سنين مع إليسا، ومع اكتمال روح إليسا الطقس بيكتمل. إليسا بتصير ممسوسة من قبل روح شريرة. وهون بيظهر الدكتور كوفمان فجأة وبيحكي لداليا انه بده يرجع الوضع الطبيعي للبلدة وانه زهق. بيقاطع طقس وبيرمي قارورة من نفس السائل اللي هاري استخدمه لإنقاذ سيسيل على إليسا. بهالطريقة بيطلع الإله الشرير منها، وبعدين هاري بيطلق النار عليه وبيقتله. هاري بياخذ طفل جديد من إليسا عليه انه هو نسخة منها ومن شيريل. هاري وسيسيل بيهربوا من البلدة، وكوفمان الشرير ليزا بتسحبه للهاوية وبتنتقم منه. بعد هيك بنوصل لسايلنت هيل 2 اللي أحداثها بتصير ب 1993. القصة بتبلش مع جيمس ساندرلاند أرمل استلم رسالة من زوجته المتوفية ماري، يطلب منه يلتقي فيها بمكانهم المميز في سايلنت هيل. رغم انه كان متردد، جيمس قرر يستجيب للكلام الموجود بالرسالة ويزور المدينة ليبحث عنها. مثل اي لعبة من سايلنت هيل، هالجزء مليان بشخصيات غريبة جدا، من أنجيلا وإيدي المراهقين الفاقدين لعائلاتهم، ولورا البنت المزعجة عمرها 8 سنين، وماريا نسخة شبيهة جدا بماري لكن شخصيتها مختلفة تماما، بتكون جريئة جدا مع جيمس عند لقاهم الأول. كل هالشخصيات جايين لسايلنت هيل بعد ما عاشوا صدمات كبيرة. إيدي بسبب محاولة قتل متنمر بالمدرسة، أنجيلا لأنها قتلت والدها اللي كان يعتدي عليها، أما ماريا فهي مختلفة لأنها نسخة شبه ماري بس شخصيتها مستقلة تماما. وأثناء ما يستكشف جيمس المدينة، بيبدأ يعتقد إنه سايلنت هيل يظهر له وحوش وتخيلات كنوع من العقاب على ماضيه. الحقيقة الصادمة إنه جيمس هو اللي قتل زوجته ماري بخنقها بمخدة، وهي الذكرى بطارده طول اللعبة. الخصم الرئيسي لعقل جيمس هو بيراميد هيد اللي بيطوف الشوارع الضبابية والمباني المظلمة، وبيتصرف وكأنه عم بلاحق جيمس، كأنه قتل ماريا أكثر من مرة حسب الأحداث. معظم الشخصيات المساعدة في سايلنت هيل 2 بتواجه نهايات مأساوية. إيدي بيموت دفاعا عن النفس، وأنجيلا بتنتهي حياتها بدخول النار. النهاية جيمس بيوصل لسقف ليك سايد هوتيل، المكان المميز اللي ذكرته ماري برسالتها. هناك بيقابل إما ماري أو ماريا حسب اختياراتك باللعبة، وهون بيبدأ دور النهايات المتعددة. نهاية الرحيل إنه جيمس بيواجه ماضيه وبيقرر يمشي قدام بعد ما يهزم الشيطان داخل ماريا، يترك سايلنت هيل مع لورا. نهاية في الماء، جيمس المليان شعور بالذنب بينهي حياته بغرق السيارة مع جسد زوجته ليكونوا مع بعض بالموت. ونهاية ماريا، جيمس شوية مضطرب يقتل ماري ونسخة منها مرة ثانية، يقرر يغادر المدينة مع ماريا القوية المستقلة. نيجي لسايلنت هيل 3 اللي بتدور أحداثها بسنة 2000. هذا الجزء بنرجع لقصة هاري ميسون الجديدة، بس هالمرة دور البطولة بيروح لبنته الجديدة هيذر، الطفل اللي كان أخذها في نهاية سايلنت هيل الأصلية. هيذر صار عمرها حوالي 17 سنة. القصة بتبلش بطريقة جديدة على السلسلة خارج سايلنت هيل بمركز تسوق مسكون. هون هيذر بتواجه المحقق الخاص دوغلاس اللي بده يحكي معها عن الظروف الغامضة لميلادها. هيذر بتحاول تتهرب منه، بس لما تبلش أشياء مخيفة تصير بالمول، كلها بسبب الطائفة الجديدة والشريرة بقيادة كلاوديا، بتضطر هيذر ترجع على البيت. بس الأمور بتصير أسوأ لما توصل البيت وتكتشف إنه والدها هاري انقتل على يد كلاوديا اللي بتترك دعوة لهيذر مشان تلاقيها في سايلنت هيل. دوغلاس بوصل هيذر للمدينة، وأثناء طريق يعرف هيذر الحقيقة عن أصولها، إنها تجسيد لروح إليسا البنت اللي كان مفروض تولد إله طائفة في الثمانينات. مع نية الانتقام، هيذر بتبدأ رحلة البحث عن كلاوديا، تلتقي بشخص غريب من طائفة اسمه فينسنت اللي بيطلب منها تبحث عن الختم الميتاتروني اللي هو تعويذة سحرية قوية، بس للأسف الختم بيكون عند كلاوديا اللي كانت مخبيته مع أحد الأشرار. هيذر بتخلص منه وتاخذ الختم معها. اكتشف هيذر إن كلاوديا
كلوديا متواجدة بأحد كنائس سايلنت هيل، والطريق الوحيد للوصول هناك هو منتزه ليك سايد ترفيهي. دوغلاس بيسبقها وبيحاول يقتل كلوديا، بس قائدة الطائفة كلوديا بتشله وبتتركه يقعد طول اللعبة بالمنتزه. باختصار هيدر بتوصل لكلوديا وبتعرف خطتها لإعادة طقس بهدف إنجاب إله شرير لطائفة. مع حضور هيدر وهيك بتكون إليسا كمان حضرت، كلوديا بتقدر تبلش بطقس. هيدر بتستفرغ طفل ملعون، وطفل بيكون ضعيف ومهمل غذائيا. بعد هيك كلوديا بتبلع طفل الله يقرفها عشان تولد الإله الحقيقي، وهيدر بتوقف كل هذا الهبل باستخدام سلاح ناري. طبعا زي باقي الأجزاء سايلنت هيل فيها عدة نهايات. النهاية العادية هيدر ودوغلاس بهربوا من سايلنت هيل. النهاية الغير متوقعة هيدر بتنجن وبتقتل دوغلاس بالسكين. بنكمل قصتنا مع سايلنت هيل 4 ذا روم اللي بصير أحداثها بال2003. بعد ما خلصنا قصة هاري ميسون في سايلنت هيل 3 تنتقل اللعبة لسايلنت هيل 4 ذا روم اللي أخذت السلسلة باتجاه جديد تماما. هاي المرة القصة بتصير في شقق ساوث أشفيلد هايتس المظلمة والغريبة. بطلنا الجديد هو هنري تاونسند اللي بيعيش في هاي الشقق، وهو جاي لإجراء تقييم نفسي. المشكلة إنه هنري محاصر داخل الغرفة المسكونة بروح قاتل متسلسل. بأول اللعبة بيظهر ثقب غريب في جدار حمام هنري، بدل ما يستدعي الصيانة قرر هنري يدخلها بنفسه من الفضول. نتيجة لها الفضول بيكتشف مجموعة أبعاد بديلة وغريبة. خلال مغامرته بيتعرف هنري على سينثيا وغاسبر وأندرو وريتشارد، كلهم بيلاقوا موتهم في العالم الواقعي ووفاتهم مشابهة لسلسلة جرائم القاتل المتسلسل والتر سوليفان، واللي اسمه كان إشارة للجزء الثاني من سايلنت هيل. هنري بيبدأ بحث وبيكتشف أن الشقة اللي عايش فيها كانت للصحفي جوزيف شرايبر اللي كتب عن جرائم والتر، والنتيجة بيظهر أنه والتر أو روحه الشريرة لسه موجودة، وبيحاول يقوم بطقس غريب لتطهير الشقة اللي كان يعتقد أنها بتخص والده لما تركته يتيم. الطقس بتطلب قتل 21 ضحية، والضحية ال20 هي امرأة اسمها إيلين اللي بيتم إنقاذها بعدين، وبتنضم إيلين لهنري لإيقاف خطة والتر. باختصار بيكتشفوا أن الطريقة الوحيدة لإيقاف والتر هي قتل والتر نفسه، وهنري وإيلين بينجحوا باستخدام الحبل السري تبعه. الاشي كله بيوصل للمعركة النهائية بين هنري ووالتر، وطبعا في عدة نهايات ممكنة. نهاية اسمها نهاية الأسرار ال21. والتر بينتصر، بنسمع على الراديو أنه هنري وإيلين قتلوا ليصيروا الضحيتين 20 و21 على التوالي. النهاية الأخرى هنري وإيلين بينجوا مع بعض، وكمان يكشف إذا كانت شقة هنري لسه مسكونة أو لا. بعد هيك بنوصل لسايلنت هيل داون بور اللي بتكون أحداثها بال2004. الشخصية الرئيسية بهذا الجزء هو ميرفي بندلتون اللي قصته شوي معقدة. ميرفي موجود بالسجن لأنه سرق سيارة شرطة. خلال وجوده بالسجن بيقتل أحد النزلاء، والشخص اللي قتله كان قاتل أطفال. يعني ميرفي كان عم يعمل معروف للعالم بهاي الطريقة. خلال نقله لسجن ثاني بسبب الجرائم اللي عملها، الباص اللي بنقلهم انقلب على أطراف سايلنت هيل، وميرفي بنجو بيتوجه للمدينة. أثناء رحلته بالمدينة عقل ميرفي بتشوش بالكامل، والعالم الآخر بلش يعذبه على كل جرائمه السابقة. ضابط الشرطة آن تلحقه على سايلنت هيل اللي ماضيه مرتبط معها بطريقة معقدة. وخلال اللعبة بنكتشف شغلات صادمة عن ميرفي. هو عمل صفقة لينقذ للسجن نفسه اللي فيه قاتل الأطفال لأنه ابنه انقتل على إيده. مشان يعمل الصفقة مع ضابط فاسد اضطر ميرفي يقتل ضابط ثاني اسمه فرانك، واللي بالصدفة كان والد آن. بعيدا عن كل هاي الاكتشافات عن الماضي، ميرفي كان كل تركيزه انه يطلع من سايلنت هيل لانه بيتعقبوا وحوش كثيرة، ومن بينهم بوجي مان اللي ماسك مطرقة ضخمة. بعد ما يهزم بوجي مان، ميرفي بيحاول يهرب على قارب، بس آن بتوقفه. بيصحى بالعالم الآخر، هناك بيقابل وحش ثاني اسمه ويلمان. ميرفي بيقتله كمان. بعد هيك تبلش نهاية اللعبة، وميرفي نفسه بتحول لبوجي مان، وآن بتكتشف انها كانت عم تنتقم لموت والدها اللي قتله ميرفي. اللعبة فيها 6 نهايات مختلفة. ميرفي بنجو، او ميرفي وآن بنجو، او حتى نهاية فيها تبادل ادوار وآن بتنتقل للعالم الآخر. ونيجي لآخر جزء اللي هو سايلنت هيل هوم كامينج اللي بتدور أحداثه بال2007 في مدينة شيبردز جلين المجاورة. بطلنا الأساسي هو أليكس الجندي اللي راجع البيت مع صديقنا القديم ترافيس كريدي من سايلنت هيل أوريجينز. أليكس بوصل على البيت بس كل شيء بيكون غريب. المدينة مهجورة مغطاة بضباب سميك زي ما تعودنا. بلاقي أمه بحالة سيئة عم تهمس عن والده وعم تبحث عن أخوه جوش اللي مات بحادث قارب لما كان طفل. أليكس بيطلع بيستكشف ضباب شيبردز جلين، وخلال جولاته بيكتشف إنه مجموعة من الناس مفقودين. الحقيقة بتنكشف لما يدخل العالم الآخر ويشوف عمدة المدينة وأحد الأطباء بينقتلوا على يد الوحوش. أليكس بتعاون مع صديقين قديمين إل وويلر، بيبدأ بيكتشفوا أسرار الاختفاءات الغريبة، وإنه المدينة تأسست على يد 4 عائلات كل 50 سنة بيضحوا بطفل من العائلة. والآن صادف إنه ذكرى 150 للمدينة، يعني المصيبة الجاية وفي كمان تضحية. أليكس بيتعرض للضرب وبيفقد وعيه على يد شخص من طائفة الموجودة بسايلنت هيل. بعدها بيصحى وبيسافر مع إل وويلر
لسايلنت هيل عبر البحيرة مشان يلاقي والده. أليكس بالآخر بلاقي والده في الكنيسة وبيستمع لاعترافاته قبل ما يكتشف بعض الأسرار الكبيرة، أهمها إنه أليكس مش جندي أصلا وفعليا كان موجود في مستشفى نفسي من وقت حادثة أخوه. خلال هاللحظة بيهاجمهم بوجي مان، نسخة جديدة من وحش البيراميد هيد، ووالده بينقتل، بس أليكس بيكمل رحلته بيلتقي بالمزيد من أعضاء الطائفة بما فيهم والدة والقاضية هولوواي اللي بيكتشف كل الأسرار عن طائفتهم والتضحيات الثلاثة اللي تمت بنجاح. وأليكس كان المفروض يكون التضحية الرابعة واللي طبعا ما قبل هالإشي. أليكس بيدافع عن نفسه وبقتل القاضية هولوواي وبيهرب وبينقذ وويلر وبيواجه الوحش النهائي اللي بيكون ماخذ شكل أخوه الميت جوش واللي بيهزمه أليكس فورا. بعدها بنوصل للنهايات المتعددة، واحدة بتخليه يغرق على يد أبوه، والثانية بيصحى فيها بالمستشفى بتلقى صدمات كهربائية، وواحدة بتحوله لبوجي مان. نهاية إيجابية بهرب فيها أليكس مع وويلر. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون عجبكم. أي جزء عجبكم أكثر احكوا لي رأيكم بالتعليقات، وإذا في أي لعبة بدكم أعمل فيديو عنها برضو تواصلوا معي على إيميلي اللي موجود بالوصف. وإذا بدكم تشوفوا قصة ريزيدنت إيفل كاملة اضغطوا على الفيديو الظاهر على الشاشة. زي دايما لا تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل إشي جديد أول بأول. شكرا لمشاهدة الفيديو، يعطيكم العافية، سلام.